بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم البنات، السلام عليكم غالياتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. مشتركات جدد نرحب بكم ونقول لكم نورتوني غالياتي، مرحبا بكم معنا في القناة. القناة كل يوم راهي تزيد تكبر شوية شوية، واللي ماشي مشتركة في القناة نقول لك حبيبتي واش راكي تستناي، ديري لي abonner و j'aime وخلي لي تعليق شباب. اليوم جيتكم فيديو جديدة مع سلسلة جهاز العروس. اليوم حبيت ن partager معكم مشترياتي الأخيرة من وهران، يعني من مدينة جديدة ومن العربي بن مهيدي، يعني تدو فكرة وعلى الأسعار واش راه كاين واش ما راهش كاين. يعني هذه هي المشتريات الأخيرة اللي شريتها هاد السيمانة، درتها لكم في la valise باش تشوفوها هكا منظمة على عينيكم. نبداو بسم الله بأول حاجة كنت شريتها اللي كنت déjà باغيتها من قبل. شوفوا لي هاد الموديل اللي راهو داير حاله déjà في مواقع التواصل الاجتماعي، هاد البليغة ولا sabot كل واحد وكيفاش يسموها، تاع سيلين. شوفوا لي شحال شابه ما شاء الله، كنت ديتها في noir parce que عجبتني في noir بزاف شابه، même portée الله يبارك على الرجل ما شاء الله. هذه البنات كنت خلصتها ب 320 mille، يعني dernier prix تاعها 320 mille. شوفوا لي شحال شابه ما شاء الله. هاوليكم الموديل عن قرب، تشوفوا خاصة البنات زعما اللي عندهم مشطة من القدام، هذا الموديل يجيهم بزاف شباب. ودوك نشوفوا واش كاين هنا. حبيت نعطيكم les prix باش تدو هكا فكرة على الاسعار قبل ما تشريو. دوك نشوفوا هاد ال claquettes اللي كنت شريتها كيما هكا في ال bleu nuit بال rose. كنت déjà شاريه من قبل موديل خلاف، يعني بغيت نبدل هذه مع les robes تاع الدار، تجي تحفة ما شاء الله، جاية عالية شوية، même la matière تاعها بزاف شابه في اللوفو. كنت خلصتها ب175، 175 ولا 185 normalement. ودرك نروحو لهاد الميامي ولا ال fond de robe اللي كنت déjà مانيش دايه منهم خلاص، يا قلت ندي وحده ماشي غالية بزاف، يعني غير 50 mille. عجبتني في لبستها ما شاء الله، هايلة هكا ترقدي بيها ولا تدوري بيها كي تكوني ديري في شغل. انا عجبتني وما في لبستها ما شاء الله. كما قلت لكم هذه كنت خلصتها 50,000 من مدينة جديدة. والبلايغ اللي شفتوهم من قبل كيما ال sabot كنت شريته من العربي بن مهيدي، والبليغة normalement شريتها من مدينة جديدة ثاني، ايه من مدينة جديدة. ودوك نشوفو واش كاين لهنايا. هنا كاين هاد ال cycliste تاع la gaine اللي كنت شريته لعرسي ان شاء الله. ما على باليش est-ce que مليح ولا ماشي مليح، mais la matière تاع اسبانيا normalement حاجة de qualité. هذا كنت خلصته ب160 normalement 160، ما عبرتوش والله ما على بالي est-ce que يصلح ولا لا. وهذا slip كنت déjà وريتلكم غير خفيف ظريف، يعني كنت خلصته ب25 mille. وهادو les cyclistes ولا des collants هكا قصار، كنت déjà شاريه منهم، زعما ماشي من نفس ال modèle، mais كنت شاريه déjà من قبل. هادو لقيتهم زعما هكا bon prix، زدتهم هكا زيادة، نستعملهم بزاف. على هذيك زدت هادو 3، هادو les couleurs كنت خيرتهم. ودوك نشوفو واش كاين هنا ثاني. والله غير راني نفتح معاكم يا البنات، مانيش شافيه واش كاين داخل السواش، يعني نكتشف معاكم في المونتاج. هنا كاين هذا الكولون اللي بزاف بزاف شباب، يعني هذا ال fuseau روعه، tissu تاعو هارب، يعني ماشي كيما هذوك ال biseau biseau اللي راهم كاينين. même كنت خلصتو bon prix، زعما نفس ال prix تاع هذوك اللي يجو biseau ويخسروا كامل. هذا ما شاء الله tissu تاعو كنت خلصته ب60، شريته ثاني من مدينة جديدة، شريته في الباج. يعني كان عندي déjà في ال noir بغيت نبدل. ودوك نشوفو واش كاين في هذا ال sachet. يعني كيما شريتهم رميتهم داخل la valise باش تشوفوهم منظمين معايا، على هذيك ما شفيتش واش كاين بالضبط. هنا كاين هادو تريكوات تاع ال manches، شوفوا la qualité ميسلينا، يعني شاكرينها بزاف، ما نعرف normalement ملاح. نلبسهم هكا تحت الجباب ولا. كنت خديت واحد في ال blanc وواحد في ال noir، يعني la qualité تاع ال blanc احسن من ال noir. ال blanc كنت خلصتو ب70، tissu تاعو كيما les tricots de peau هذوك تاع الرجال وكامل، tissu تاعو ما شاء الله، عكس ال noir جاي شغل biseau. درك نشوفو تاني واش راني شاريه. هادو طراشن تاع les zones intimes، ما شاء الله يا البنات، خير من هذوك اللي راهم يدورو تاع 3 ب10,000. هادو qualité تحفة تحفة تحفة. ندمت اللي ما كنت شارية déjà منهم من قبل، اني عجبوني و même ينشفو غاية غاية غاية. هاي ليكم 100% coton. هذه la matière شرو منها وما تخافوش، سواء في سرابت تاع الوجه ولا سرابت تاع les zones intimes، ما شاء الله. شوفوا لي كيفاش دايرين. كنت déjà انا شاريه من هذوك تاع 3 ب10,000 وما كان يعني ماشي ملاح بزاف، mais هذو عن تجربه يا البنات والله غير روعه، كي تلقاوهم غير شروهم. كنت شريت série قامت لي 13,000 الوحده، هما برا تسيبوهم من 15,000 حتى ل20,000 الواحد. انا كنت شريت déjà série قامت لي ب130,000، يعني 13,000 الوحده فيها 10 هكا باش تدو نظرة على السعر. وهنا كنت شريت تاني serviettes نفس la matière هذيك، تنشف غاية وما شاء الله. يعني ندمت اللي ما شريتش سرابتي كامل من هاد la matière، بزاف شابة وتنشف. هادو اللي تسيبوهم كيما هكا مش رطبين ينشفوا غاية على هذوك اللي يجوا رطبين. la couleur تاعها كنت ديتها في ال rose، ثاني نفس la marque، ربي يبارك. ودوك نروحو لهذا ال sac de toilette اللي كنت حبيتها بزاف، يعني مخالفة على les modèles اللي راهم يدورو. انا ما نحبش هذوك ال roses تاع Victoria's Secret وكامل، ما عجبونيش. عجبتني هذه simple و même متينة ربي يبارك. الموديل تاعها مخالف على les modèles اللي راهم كاينين، عجبتني انا صراحة، وكل واحد وذوق تاعو. كنت ثاني شريت les accessoires كما قلت لكم، كل مرة نخطف حاجة وداو مني دراهم بزاف بزاف. في الاول كنت شريت هذه serre-tête، شوفوا كيفاش دايرة، جاية في الباج، كانت عجبتني même في الشعر تطبع ما شاء الله. كنت شريت هذه ال cute باش نلبسها مع الجبب وكامل، هايلة، فيها ال rose، ال rose fuchsia، ما شاء الله، même مدرسه شغل تحكم شعر bien. كنت خلصتهم 30,000 الوحدة، تسمى 60,000. ودوك نشوفو هاد les bandeaux تاع الشعر. كنت شريت هذه في البيج، جاية croisée ما شاء الله، فاني في الشعر portée ما شاء الله. كنت خلصتها ب45,000. هذه شريتها من العربي بن مهيدي. وهذه noire كنت شريتها ثاني من طوابل تاع مدينة جديدة، يعني même في الشعر بزاف شابة. كنت خلصتها ب35,000 ولا 30,000 ال noire، والاخرى 45,000. هاد ال crêpe كنت خلصته ب10,000 ثاني من طوابل تاع مدينة جديدة. وهاد المساسك واحد normalement 5,000 وزوج ب15,000 اذا مانيش غالطة، normalement كيما هكا. المهم هاد التفاتف صغار، قد ما هما صغار mais ياكلوا دراهم ولا غير ياكلوا دراهم بزاف، يعني ماذا بيكم كل ما تخرجوا خطفوا حاجة باش ما تحسوش. هاد المساسك تاع الخمارات اللي ما يخسروش الخمارات كنت خلصتهم 9,000 وحده. هاد la brosse ثاني عجبتني بزاف، انا تاع اللوح ما يخرجوش عليا، يبقى هذيك كانت عجبتني، خلصتها ب30,000 ولا 40 normalement. وهذه ثاني كنت خلصتها ب25,000. 25، فاني جاية يابسة شوية. ودوك نروحو لهاد الكاسات ولا البياضة ولا ما على باليش كل واحد وكيفاش يسميها. كنت شريت من deux qualités، وحدة خلصتها ب15,000 وحدة 30,000. ودوك نشوفو هاد ال sac de toilette كنت خلصتها ب80,000، المهم 80,000 جاية في ال moyen، بزاف شابة بزاف متينة ما شاء الله. يا درا واش هو تقييمكم للاسعار؟ هنا كنت كملت ال part 2 باش la vidéo ما تجيكمش طويلة، اذا قسمتها لكم على deux parts. المرة الجاية غادي نبارطاجي معاكم ال part 2 تاع la valise واش كاين في الجهة الاخرى، ونديرو تقييم كامل المشتريات وقولوا لي est-ce que يستاهلوا هاد les prix ولا لا لا. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. سلام.